الحين انا بالشهول وين انا رايح؟ تدفع نفس في الصحراء بلاوي 12 كيلو عن مدينة الجهراء. نعم. وماخذ الصحراء وحولها إلى جنة، و450,000 متر أنا أستقل 10% فقط، والباقي مسويها منتزه. إذا دفعت لك أنا المبلغ اللي أنت طلبته الحين توه، غير العقد، أكو عقد مسوينه. نعم، أتفهم أبو طارق الجانب السياسي. ما راح تفهم مدامك شوف، لا تقول لي أحد يفهم. الاقتصادي. أنا الحرة هني أكو حرة. نعم. أنا مقهور من التعامل مع الدولة. طيب وين دوركم أنتم في المجلس الأعلى للتخطيط ترفعون هذه الحرة والمعاناة؟ شوف، ما أنا ترى قعدت أنت تذكرني بأشياء بتطلع القرحة الثالثة في معدتي. نعم.